خش كتر عليا. خيركم كتر خيركم. رايك ايه في اللي حصل ده؟ انت عارف دي لو حمله ممنهجه على بيومي فؤاد اللي هي الكتاب مش هتبقى بالطريقه دي، لا، هتبقى يعني مش عارف يعملوها كده، فاهم؟ يعني اللجان لو الإلكترونية. الناس قاصده ان هم يموتوه ويدفنوه صح، بالحياه صح. مش هيعملوها بالقوه دي. صح. الكلمه نفسها بتاعت بيومي فؤاد الغريب فيها ان هو تحس ان هو واقف بيقول كلمه الحق في وش الظالم، فاهم؟ منفعل انفعال ممثل بقى. وبيعيط هو بيعمل طبعا. مسرحيه تانية دلوقتي في بجد انا ما اعرفش ده. شفته مع اكرم حسني باين في مهرجان انا الرياض مش فاهم برضه. حاجه خالص. ده عايزين نشوف يطلع يقول انا ايه مش في المسرحيه الجايه. انا فاكره حكاني ومتضايق بقى وخايف من رد الفعل. لسه طب شايف يبقى بوستر طلع شخصيتين كمان، والله شفت البوستر شخصيتين بيهم فؤاد واكرم حسني يعني. ازيكم عاملين ايه؟ معاكم احمد البكر واحمد حسام وبودكاست جديد من الحمد كلام مش مهم. عامل ايه؟ ازيك يا حسام؟ عامل اخبارك ايه ايه؟ الاخبار؟ جايلك النهارده بينك. مروق علينا. قالكش حاجه بقى. عايزين برضو نقول للناس يسمعونا على البودكاست ده تبقى بينزل على ابل نفسي وانغامي يعني وسبوتيفاي. عامه البودكاست ميزته كمان انك ممكن تسمعه في اي وقت واي حته، صح. يعني وانت يعني سايق وانت في الجيم وانت بتاكل وانت آه. يعني قصدي تكون حاجه في ايدك فانت صح، بتسمع، صح، لكن الموبايل الفيديو لازم تبقى قاعد له. صح، بالظبط. فالبودكاست دي الميزه عنه يعني. فتقدروا تسمعوا بقى البودكاست ده موجود، ده هتلاقيه موجود دلوقتي على كل منصات البودكاست اللي تعرفوها يعني. بس والفيديو اتفرج على اليوتيوب برضه يعني بالظبط. عادي. صح، بالظبط. ايه عامل الاخبار؟ ايه؟ والله كله فل تمام؟ الحمد لله. الحمد لله. هنتكلم فين النهارده؟ هنتكلم في حاجه خش ترندنج عليا. شويه. خش كتر عليا. خيركم كتر خيركم. رايك ايه في اللي حصل ده؟ هقول لك رأيي، بس هقول لك برضه حاجة بس في الأول. نقول. أنت عارف دي لو حملة ممنهجة على بيومي فؤاد اللي هي الكتاب مش هتبقى بالطريقة دي، لا، هتبقى يعني مش عارف يعملوها كده، فاهم؟ يعني اللجان لو الإلكترونية. الناس قاصدة إن هم يموتوه ويدفنوه صح، بالحياة صح، مش هيعملوها بالقوة دي. صح. تحس الناس، أنا هقول لك طبعا رأيي فيه، وإن هو طبعا في جوانب سلبية كتير في دي الكلمة حقيقة. بتاعته، لكن الناس فشت غلها فيه يا اون. انا حاسس كده، يعني الناس في اول الموضوع فلسطين ده فشت غلها في صلاح. خلصنا من صلاح، جبنا بيومي فؤاد سلخناه. بس بيومي فؤاد برضه ما كانش عشان بيومي فؤاد، انا اعتقد ان الموضوع جاي من بدري شويه، من موضوع من اول ما موسم الرياض قال لك ان هو هيتعمل عادي في ميعاده، مفيش اي تاجيلات ومفيش اي حاجه. دي فالناس طبعا اصلا كانت متضايقه من السعوديه نفسها، يعني تحس طبعا ان في غل كده ناحيه السعوديه. هو السعوديه إن الناس بس مستغربه موقفها، ان انت المفروض انت دوله الحرمين، وان القضيه الفلسطينيه دي قضيه بتهم كل العرب بالظبط. والمسلمين. صح. فانت موقفك مخزي بالنسبه صح. لنا كدوله. بس هي اتجاه السعوديه بقاله فتره يقول السعوديه اتجاه والامارات. مدني شويه، ايوه، ايوه، والامارات يعني هم قافلين بداوا. الامارات كده كده من بدري اه. والدنيا فتحت معاهم صح. وخلاص. لكن السعوديه هي بقى اللي جايه في الحته دي. هم السعوديه كمان شايفين ان هم مش احسن من الامارات، او الامارات وقطر مش احسن منهم في ان هم ينظموا يعني كاس عالم ايفنتس عالميه سواء والشغل كله دلوقتي رايح ناحيه الامارات، يقول لك لا طب انا عندي اكتر. انا عندي المساحه وعندي الفلوس وعندي الناس، صح، فليه ما اعملش ده؟ صح. والاماكن المقدسه هقفل عليها والباقي يبقى دوله مدنيه بقى. عارف ده تفكير الراجل بتاعهم صح. 100%. محمد بن سلمان ده صح. سلمان، فده تفكيره جدا. فهم ماشيين في بروجكت لحد 2030 مفيش حاجه توقفهم، لا احداث سياسيه صح. ولا عروبه ولا الكلام ده. هم ممكن يعني يقول لك احنا مثلا نبدي تعاطفنا حاجه والبروجكت بتاعنا اللي احنا ماشيين فيه ده مم. حاجه تانية. فده قصه السعوديه في موضوع ان هم ما اجلوش دي موسم الرياض. حقيقة. طبعا هي حاجه وده خلت يعني الناس سافله بصراحه. خلت الناس نفسها تشتغل، يعني شفت كده بوست بتقول لك امم ان انا اتعلمنا وتربينا ان لو في واحد مات في الشقه اللي جنبنا ما اعملش فرح، مثلا ده طبعا ده فتأجل اساسي. فرحك وبتاع. فبرضه الناس طالع من جواها غل كبير جدا من ناحيه اللي بيحصل عموما، اه فطلعوه بقى في بيومي فؤاد. طيب ده طلعوه يعني بيهم. طب عايز اعرف مثلا حاجه، طب ليه احمد عز مثلا ما حدش؟ احمد عز عامل اعلان، انت شفت الاعلان بتاعه اللي طالع مع كريستيانو؟ عاملين اعلان لموسم الرياض كده اه بيتذاع برومو كده. شفته بتاع الناس كلها شفت داخله على السوشيال ميديا اصلا عامله انجري من كتر ما لما الناس اوكي. متضايقه من الموضوع ده. ف ف عامله مع كريستيانو. طب ليه ما حدش متضايق من احمد عز؟ ليه احمد عز محدش بيتكلم عليه مثلا؟ ليه الناس ما هو ده بيتكلموا بقى على؟ نتكلم. ما هو انا اعتقد الفكره كلها اتعملت بسبب اللي بيومي فؤاد قاله. يعني انا طبعا مش اصل هو خلي بالك من حاجه، احنا كلنا بنشتغل ومحدش فينا وقف وقف شغل. شغل حتى لو ليه علاقه بالانترتينمنت. حتى لو ليه علاقه باي حاجه، الناس كلها شغاله، يعني صح. كل الناس ماشيه بشغلها، حاسين وزعلانين من اللي بيحصل، بس محدش وقف حياته. صح. وحتى اللي وقف حياته، يعني مثلا واحد زي محمد سلام، هو دلوقتي وقف شغله بسبب اللي بيحصل. ده انا رايي ان هو مش عيب
بس لو ما عملوش برضه مش هيبقى عيب. هو صح فكره ان انت اللي طبعا. عملته ده، انت عندك مشاعر زياده كفنان امم. كمفروض يعني. انت الاحساس عند الفنانين بيبقى اكبر شويه من البني ادمين العاديين. فممكن يبقى اللي أمم. فعلا بيحصل مأثر على الواحد يعني. انا طبعا. بجد مثلا اول ما الموضوع حصل قعدت اسبوعين مكتئب. مش عارف اعيش حياتي. بشتغل بس اللي امم. هو مش قادر اعمل حاجه زي ما بعمل في الطبيعي. طبعا. فممكن يكون هو الموضوع معاه ازيد شويه، ودي حاجه ما تعبوش، ده بالعكس، ده الواحد يبقى عنده احساس، ده حاجه واحنا مصدقين جميله. انه فعلا مش قادر، بالظبط مش بالظبط، بيمثل وهو يعني. فعلا وضحى بمبلغ كبير والكلام ده كله. امم. انت بقى على الجانب التاني يعني، انت دلوقتي واحد اللي بيحصل ده انت زعلان يعني. ممكن يكون بيومي فؤاد ده زعلان ان انا مش هزايد اذا كان بعروبته ولا أمم. بمتابعته للقضيه الفلسطينيه. بس انت زعلان، وحقك ان انت تروح تشتغل وعشان بيتك واكل عيشك والكلام ده كله. بس ما تطلعش تتكلم على حد. يعني صح. انت بتعمل اللي انت بتعمله خلاص تمام، انا معاك وحقك تماما. امم. بس ما تطلعش بقى تقول على اللي ما عملش ده وحش. لا يا امم. عم، انت هو عمل، يعني. هو فعلا كان كلامه العكس يعني. قال لك من حقك ما تجيش المسرحيه، بس مش حاجه زايد علينا. هو الراجل ما فتحش بقه اصلا. هو الراجل قال بالظبط انا مش، صح. انا مش هاجي يعني. انا مش قادر اعملها، مش هاجي. هو بس يعني انا محترم موقف سلام جدا، وهو موقف فعلا ضحى مبلغ كبير والكلام ده كله. بس في ناس تقول لك طب ما هو لبسهم برضه. هو طلع في هي فيديو على فكره السوشيال السوشيال ميديا ميديا ان هو عامل فيديو فطلعهم هم كلهم وحشين. انتوا بقى الوحشين اللي رايحين. امم. فهو بيقول لك كان ممكن مثلا يعتذر بينه وبينهم، انا مش ممكن هروح يا صح. جماعه عشان الموضوع ده وخلاص. لكن هو ان كنا نعمل فيديو، ففي ناس شافتها ان هو انت بتاخد لقطه علينا ان احنا الوحشين. صح، بس انت فاهم. برضو مش عارف الابعاد بتاعت الموضوع كله. ما هو ممكن طبعا. يكون شايف ان هو هيحتاج دعم الشعب بعد اللي بيحصل ده. اه. لان هو ممكن يبقى شايف ان لا، دول لو انا يعني ممكن يبوظوا لي بقى شغلي بعد كده، او يبقى ليهم صح. علاقه بمنتجين مش عارف ايه. الله اعلم يعني ايه اللي ممكن كان يحصل. فهو محتاج الدعم الشعبي، فهو طلع بياخد من الاخر الدعم الشعبي يعني. بس هو انت شايف قبل ما يقوم فؤاد، شايف محمد انور غلطان؟ لا، محمد أنور مش شايف انه غلطان بصراحه يعني. ناس كتير اتكلمت على التناقض اللي هو بقى بعد ما كان بيعيط على فلسطين وراح يشتغل. انا مش شايف ان دي فيها اي مشكله يعني. كلنا زعلنا على اللي بيحصل وما وقفناش شغلنا. انا معاك في ده، بس هو ليه مسح الفيديو؟ ما هو ده بقى اللي حساك ان الموضوع له علاقه بده. ما هو اكيد ليه علاقه، اكيد ليه علاقه بس. يعني ان انت تبقى بتشارك في حاجه زي دي، معنى كده ان القضيه مش فارقه معاك. انت مسحت الفيديو ليه لا، ما يا مش عارف استاذ انور؟ ليه بصراحه. مسحت الفيديو؟ هل هم مم. طلبوا منك كده؟ هل لما الناس دخلت تشتمك عليه بيقولوا ان انت بتمثل فما استحملتش الضغط ده فمسحته؟ كل دي انا شايف ان هي حاجات ممكنه. بس كشغل سيبك يعني. لو هنبعد الفيديو، موضوع مسح الفيديو انا شايف ان هو غير مبرر. يعني اصلا اسبابه ايه الله اعلم، انت بس هو غير مبرر قبل يعني. ما يروح على طول مسحه، فتحس ان ليه صح علاقه ان هو صح. عشان تيجي لازم تمسحه يعني. مش حاسس برضه ان هم يبقوا مركزين قوي في موضوع ان انت الفيديو يعني. ما هو مش اه. عايز اللي بيجي يمثل ما يبقاش متابع القضيه الفلسطينيه. مش حاسس ان ده يعني. هو ناس كتير قالت كده فعلا، بس امم. مش حاسس ان هو مش منطقي برضه. ممكن فعلا يكون اتهاجم كتير قوي عليه فاضطر اه. ان هو يمسحه. اه. ممكن. فاهم. بس في الاخر ده شغله يعني. انا مش، انا بالعكس، انا اصل هو كده كده ده ما راحش، اي حد تاني هيروح. بس هو حتى اقول لك في بلوجر او يوتيوبر مشهور قوي اسمه ابو فل، عارفه؟ عارفه ده برضه كان قبل موسم الرياض بيوم طلع بيعيط وعامل فيديو كده بيعيط فيه على امم. شهداء غزه والكلام ده كله، وراح المهرجان بيعمل تحديات وبيرقص وبيغني ومش عارف. وما مسحش الفيديو. فاهم يعني؟ الناس امم. برضه قعدوا يشتموه شويه. هو مش مشهور قوي هنا في مصر، بس الناس اللي عارفاه اه. دخلوا استغربوا برضه التناقض ده. بس هو على الاقل ما مسحش الفيديو. امم. فانا مش فاهم موقف ان انت بتمسح الفيديو ليه لما رحت المهرجان، فاهم؟ او رحت بتاع المسرحيه. دي حاجه غريبه يعني ايا كان. ممكن ما يبقاش يستحمل. انا هو يعني ممكن التقرير ضغط، المنطقي ان هو ما ما استحملش استحملش اللي الضغط بيحصل اللي عليه. فطب اهو. يعني مثلا واحد زي بيومي، ما هو بيومي فؤاد اه. قفل الكومنتس بقى وقفل فؤاد بقى ده قصته قفل كل قصه حاجه. بان. ما هو خلي بالك برضو كل الكلام اللي بيحصل ده هم بني ادمين صح. يعني. نختلف في ارائهم وفي معتقد، نختلف في اي حاجه تمام. هم في الاخر امم. طالعين بابليك فيجرز. امم. فحقنا ان احنا نعترض على اللي هم بيعملوه زي هم صح. يعني. ده سلبيات شغلهم من صح. الاخر. صح. ففي الاخر بس هم في الاخر الناحيه التانيه بني ادمين. فطبيعي ان انا ممكن ما استحملش ضغط واحد، ناس كتيره بتشتمني امم. الاقي لا انا مش مستحمل كل ده فامسح اكرم لي يعني. طب يعني هو انا ماشي، انا معاك في ده. بس الكلمه نفسها بتاعت بيومي فؤاد الغريب فيها ان هو تحس ان هو واقف بيقول كلمه الحق في وش الظالم، فاهم؟ ومنفعل انفعال ممثل بقى. وبيعيط واحنا مش عارف ايه، واحنا مش جايين نضحككم. امال جاي تعمل يا عم ايه؟ انت كوميديان عادي، ما انت جاي تعمل كده انت عادي. انت ليه مستقل الموضوع؟ صح. انت ليه مستحقر قصة انك تضحكهم؟
انت اصلا دي شغلتك، انت ليه شايف حاجه قليله فبتتنصل منها لا انا اصلا. شايف كل اللي قاله بيومي فؤاد من اول ما بدأ يتكلم لحد ما خلص، انا شايف ان هو تخبيط كله غلط. غلط، وبيخبط في نفسه وبيخبط في اللي حواليه وحتى لما اتكلم على محمد انور هو يعني الله اعلم هو طلب اه منه ولا لا، بس هو انت مالك بالظبط، دي يعني؟ حاجه. انت الناس يا عم ده محمد انور، انت مالك يعني؟ وبعدين المعروف عن بيومي فؤاد ان هو بيشتغل ويمشي، يعني مش بتاع فيديوهات، مش بتاع صح، آراء. هو حد كان مسخنه، يا اما هم المجموعه نفسها، ممكن يا اما حد سياده من الاداره، المستشار حد من ممكن، الله قال له اعلم. لازم ترد والكلام ده، لان احنا كده شكلنا وحش عندكم في مصر وبتهاجموا فلازم ترد. انا وده السيناريو الاقرب بالنسبه لي. امم يا اما هو الجروب نفسه التاني حاسس ان هم من الاخر رخاص شويه، ان احنا بقى طلعنا اتحط على فمحدش بيحب المسرح يعني، يحس ان هو رخيص، صح فبيدافع عن نفسه. فحتى هو تحس ان هو في حاله كان مصدق قوي اللي هو بيقوله، صح. وبيقول لك واقف بيقول كلمه الحق وينفعل وبيعيط، واحنا مش جايين نضحك، احنا بنعمل فن. مع تحفظي الشديد صح. على بنعمل انت عارف انا فن. كان في حد بتكلم معاه في امم الموضوع ده، قال لي هو كان ممكن يلبس محمد سلام بكل شياكه. اه يقول ايه؟ يقول يا جماعه احنا كده كده من غير ما يجيب سيره محمد سلام خالص، يقول يا جماعه احنا كده كده المبلغ اللي هيطلع لنا هنتبرع بيه الغزو، بس كده والموضوع خلص. خلص. والله صح العظيم مثلا. رأي عجبني جدا، لان هو فعلا انت مش لازم تجيب سيره حد، ومش لازم تزايد على حد، انت كل مم. اللي هتعمله يا جماعه احنا حاسين بالقضيه، مم. وعلشان كده احنا اللي هيطلع لنا من شغلنا هنتبرع بيه. صح وده اللي ناس كتيره بيعملوه على اليوتيوب وعلى الحاجات دي كلها، ان هو بيقول لك الدخل مثلا، يعني شفت يوتيوبرز كتيره بيتكلموا قال لك احنا دخل الحلقه دي كلها رايح رايح لفلسطين، لفلسطين. لان هو اولا ده شغله، هو لو وقف شغله هيتضر. تاني حاجه انا بدعم القضيه، وتبطيل شغلي مش هيدعم القضيه في حاجه. يعني 100%. احنا دلوقتي لو كلنا قررنا نسيب شغلنا، هل هنبقى احسن؟ هل فلسطين هتتحرر؟ لا طبعا. فانت كل واحد ليه دور، ولو دور صغير جدا في المجتمع اللي هو عايش فيه، مم. فلما بيعمله بيحسن المجتمع اللي هو فيه، ويكون هدفنا في الاخر نبص بقى على الصورة الكبيرة ان احنا نبقى احسن. فاحنا نبقى احسن ده ان احنا صح نشتغل احسن، صح. مش نوقف شغل. انا معاك في ده، بس هو بس في الكلمه اللي قالها هو حسسني ان هو في الموضوع انا بعمل فن، احنا بنعمل فن بنقدم فن، ده ان هو بيعمل حاجه فظيعه ما ينفعش تستنى، يعني فاهم؟ احنا بنعمل فن برغم كل الاحداث لازم تتعمل. الفن بيجي يعني بيجي من اهميته، من صح المسج اللي فيه، من تاثيره. لكن انت في الاخر راح تعرض مسرحيه 3 ايام عشان تضحك ناس رايحه تنبسط مع، دي حاجه مهمه، وانت لنفسك قلت احنا مش جايين انت لنفسك حاسس انها حاجه وضيعه، صح احنا مش جايين نضحكوا. صح هي دي حاجه مش وضيعه عامه، ولكن انت نفسك حاسس انها حاجه قليله. بس دي نقطتي في موضوع ان انت جاي تقول ان احنا بنقدم فن، ولو فن مهم يعني هو عايز يوصل لنا ان هو من كتر ما هو مهم ما ينفعش يقف. انا شايف ان لا هو انا عادي. شايف ان هو اهميه الفن اللي انت بتقدمه ان هو يقف في وسط الاحداث دي. يعني انت لو عايز توقفه، لو هو حاجه مهمه جدا فانت توقفه لحد ما الاحداث تعدي عشان تقدمه بعد كده، ده لو هو صح، فعلا ويبقى الناس مهم اصلا مركزة معاك اكتر، ويبقى الناس نفسها تتابع اكتر، يعني ده والناس عندها طبيعي. نفس ان هي صح تعمل كده. صح ده لو مهم فعلا، لكن انت في الاخر ما تضحكش علينا وعلى نفسك، انت رايح سبوبه ودي حاجه مش غلط. صح. انا ايوه دلوقتي يعني انا صح دلوقتي رايح المكان ده عشان ليا مصلحه هناك، سبوبه هعمل له حاجه هاخد فلوس، ايه الغلط في كده؟ بجري ورا اكل عيشي. فانت دلوقتي جاي تقول انا ممكن اعرض 15 يوم من غير ما اخد فلوس وسياده المستشار يعلم. انت مصدق نفسك يعني؟ انت ممكن تعمل كده؟ اكيد لا، لا يعني طبعا. اكيد لا. صح فيعني طب انت ليه بتضحك علينا؟ ليه طالع بتزايد؟ ليه طالع هو طالع ياخد لقطه على حساب الموضوع؟ ردت بقى في وشه مدفع، مش ردت في وشه لا لا عادي، ردت في وشه ده مدفع. ده برضو عارف انا بحسها نوايا. الفيديو اللي ساب حاجه لربنا ربنا بيعوضه، صح واللي جري ورا حاجه هياخدها، صح. بس ممكن ربنا يعني بعد ما ياخدها يندمه ان هو فكر ان هو يروح لها اصلا، فاهم؟ انا متفق يعني معاك جدا. صح يعني ان صح هو سلام ساب انسانيا في الاخر عشان حاجه دي، فربنا عوضه بدعم شعبي والناس حبيته اكتر واتشهر. واللي جري ورا الفلوس ودي برضو حاجه مش غلط، خد الفلوس بس خدها هي بس وخسر صح بقيه الحاجه كلها. صح. ودي برضو مش حاجه غلط، بس هو انا حاسس ان هم حسوا نفسهم ان هم حقراء من دي الاخر حقيقة على صح، بس المسرح. انا عندي اختلاف واحد مع كل اللي انت بتقوله، بس الأقرب كده عشان الكادر خش علينا كده. يلا اه كده تمام طالع. كده زي الفل. ماشي. ها. فانا مختلف معاك في نقطة واحدة بس بصراحة، هي فكرة ان هو الفن ما يتأجلش. يتأجل بس مش قراره، مش قرار بيومي فؤاد. هو الكلام انا بقول لك، هو الكلام اللي قاله كله شايف ان هو تخبيط في كل الناس. هو متناقض كمان. متناقض جدا، وهو الكلام اللي قاله
هو ان الفن ان الحاجات دي اللي هو بيعملها ما ينفعش تتاجل. ده قرار الناس اداره نفسها المهرجان القائمه نفسه. بقى على المهرجان نفسه. فهم دول قرروا ان هو ما يتاجلش. فخلاص زي ما انت بتقول، انت رايح تعمل سبوبه عشان اكل عيشك ما يتقطعش، لكن انت مش دورك ان هو وده حاجه يتاجل بقول ولا ما لك مش يتاجلش. غلط. ايوه صح، لا لا خالص امم. خالص بالعكس. بس انت مش دورك ان هو مهم ولا مش مهم، ده الناس اللي تحكم. مش دورك ان انت تقول اذا كان ان احنا حاسين ولا مش حاسين، ولا احنا بنبقى فلوس ولا من غير فلوس. كل ده انت طلعت تتكلم في حاجات كتيره ملهاش علاقه ببعض، وكلها حاجات انت مش هو. انا متوقع ان ممكن كان يبقى الموضوع اقصر من كده بكتير، والحماسه خدته يعني. طبعا. واللي هو لا ده احنا بنعمل وبنعمل، وموضوع 15 يوم ده متاكد ان هو ما كانش عامل حسابه ان هو يقوله يعني. مثلا ف... فكل الكلام ده هو هم كانوا طلع. مشحونين جدا. بالظبط. وبرضه خلي بالك سلام ضحى ب 80,000 دولار، رقم كبير جدا، 3 مليون جنيه جدا ده. اه، دي حقيقة. ما هو عشان يعني كده انا متوقع ان هو عمل الفيديو، مع ان انا برضو في الاول الفيديو لما شفت مم. الفيديو قلت هو ايه لازمته؟ هو الواحد اللي بيعمل الخير مش مستني مش عنه. مش صح ان هو يبينه اصلا يعني. صح. يعني حتى مم. على الاحاديث والحاجات اللي احنا عارفينها، مم. ان انت مش صح ان انت تبين الخير اللي انت بتعمله. ان انت لو بتدي حد صدقة مفروض ايدك الشمال ما تشوفش ايدك اليمين، يعني اللي صح. هو يبقى انت نفسك مش عارف. عشان مم. تبقى النية على قد ما تقدر تبقى صادقة طب يعني. لله. فاللي انت بتعمله كمحمد سلام، حسيت ان هو فيه شوية ايه، شوينج اوف رياء. يعني اه. الله اعلم برضه. بس فعلا بعد اللي حصل ده حسيت لا، ده الراجل ده نيته صادقه، لان اللي يخليه 80 مليون مصري يردوا على لسانه وهو ما اتكلمش، هو ما فتحش بقه. فده واضح ان في ده نيته كانت كويسه صح، يعني. وانا ده برضه حسيت يبين قد كده. ايه ان هو نيته وانا كويسه. برضه حسيت كده، والعكس صحيح بالنسبه لبيومي لبيومي فؤاد. فؤاد، اللي هو حاول ياخد لقطة وافتكر ان بكلمته دي خلاص يعني الموضوع صح هيعدي وهيقلب لصالحهم، بتاع ردت في وشه رد مش طبيعي، عشان انت كلامك كان يعني عكس اللي صح جواك صح. انت. لا انت رايح مش عشان الفلوس، ولا انت مم. رايح تقدم فيلم وما تضحكش، ولا كل الكلام غلط. صح. فايه لازمتها؟ انت عارف لو كان سكت عرضه ومشي. ما هو ده بقيه الناس كلها. ما هو اه. المسرحيه دي فيها 20 اه. 25 شخص، محدش اتكلم على حد ليه غير ما حدش بيومي بيتكلم فؤاد. على مي عز الدين؟ احمد عز اللي طلع انت بتقول فيه اعلان. اعلان كل الناس المين شغال برومو بتاع ما المهرجان. حدش اتكلم على غير عشان انت اتكلمت. ويمكن كمان علشان نتكلم على محمد سلام، علشان برضو فكرة ان ده احنا حسينا ان هو حاسس زينا بالموضوع، اه. وان هو مش في عالم موازي زي ما احنا حاسين ان الناس دي كلها عايشة في عالم موازي. صح. لا ده الناس، ده واحد منهم او واحد من الناس دي حاسس نفس الاحاسيس بتاعتنا، فاحنا مستعدين ندافع عنه. 100%. لكن انت يعني انا شايف هم اللي بداوا يزايدوا عليه، مش هو اللي بيزايد عليهم. لا، هم دي اللي حقيقة بداوا صح. يحسسوه ان هو اللي غلط وبيحور وبيأفور صح. يعني. لكن هو انا مصدقه جدا بعد المشهد الكامل اللي حصل انا ده. زيك بالظبط. انا مصدقه جدا. انا عندي تعليق بس واحد على الاستاذ عمرو اديب، ممكن اتكلم؟ اتفضل. ده بيقول لك انت عايز تعرف الحق فين، شوف عمرو اديب واقف فين وهو في الناحية التانية. ليه يعني ليه؟ ليه يعني بيقول لك انا هبقى محامي كل الفنانين. كل الفنانين بيعملوا ايه؟ اللي بيعملوا حاجات غلط يعني، اللي الناس ضدهم، فانت هتبقى المحامي ليه عايز تاخد الموقف ده؟ كلنا فاهمين اتجاهاتك، كلنا فاهمين انت بتشتغل فين، والقناه دي مموله من مين، وفاهمين انت بتعمل كده ليه، بس مش بالطريقه الفجه دي. لا هو بصراحة لا. وحتى على فكرة مش بس لو نتكلم بقى على عمرو يا ريت. أديب، مش بس في موضوع الفنانين، ما هو قبلها في المقاطعة يعني. المقاطعه دي انا ما هو نسيتها. هو قبل كمان قبل حوارات فلسطين دي كلها ما تحصل، هو اللي كان بيقول يا جماعة نبطل نشتري حاجات المستوردة. اه. دلوقتي لا، هو ضد المقاطعة. طب ليه يا عم؟ احنا بنقاطع اهو اللي زي ما كان انت بيطالبنا بتقول. بالتقشف ها؟ عشان الاوضاع، دلوقتي هو دلوقتي اللي لا، يقول لنا لا روح روح اشتري ماكدونالدز عشان ستاربكس عشان الناس وكلوا من هتبطل. ماك. يعني مش طبيعي يا جماعة. طب ليه يعني؟ يعني انا ما اعرفش، هو انا فاهم ان هو توك شو، اهم توك شو في مصر وبيتشاف جدا وكده، بس حاول يعني ما تبقاش واخد السايد ده يعني ما حاول تبقى انا متوازن يعني، صح. فاهم يعني؟ هو بس دايما ايه. ضد الناس اللي يعني دايما انت شوف الناس فين مم. ومتحمسه ليه، ده انا هقف في الناحيه التانيه. بس ليه التوك شوز في مصر حتى اللي مسح دي كام توك شو كده في مصر هم ضد المقاطعه؟ ليه؟ اعتقد دي مصالح بيزنس مان معاهم، مع اعتقد الميديا، انا بقول لك عامه، انا يسحبوا شفت اعلاناتهم مثلا وكده. قريت كتير قوي على موضوع المقاطعه ده من ناس خبراء اقتصاديين في مصر، بيقول لك ان هو ده مم. هيضر باقتصاد مصر. ازاي؟ معرفش مم. بصراحه. وازاي انتوا كنتوا بتقولوا من 4 شهور نبطل نجيب حاجات مستورده، ودلوقتي بتقولوا لا يا جماعه اه. لا ارجعوا اشتروا عادي المستورد؟ مم. في حاجه مش مفهومه. بس ممكن يبقى موضوع رجال الاعمال بيضغطوا عليهم، بدليل زمان لو انت فاكر ايام الكورونا لما كانت وقفوا بيع العربيات والترخيص وكده. مم. اصحاب توكيلات العربيات عشان هم ناس تقيله جدا، فالبلد كلها كانت واقفه الا ان حد يشتري عربيه.
صح. فضغطوا على الحكومه انه لا يا جماعه افتحوا تاني الترخيص، انا عايز ابيع عربيات، انا بخسر. فممكن ده يبقى نفسه هو اللي حصل مع فكره المطاعم ممكن. انا حاسس ان هو مثلا البيزنس مان دول اولا هم صحاب الاعلاميين المشهورين دول، ثانيا في مصالح بينهم قائمه ان هو مثلا المعلنين بيعلنوا عنده. طبعا. فخلي فلازم بالك ياسين يتكلم. منصور ده برضه عنده بالم هيلز وعنده يعني عنده حاجات تانية غير بالظبط. ماك، يبقى راجل صح. عمل كبير جدا. فممكن يكونوا بدأوا يضغطوا عليهم من ناحية ان انت لازم تتكلم عشان ممكن. اعلانات عشان، فخد دوره. بس التناقض ده اللي بيضايقني بس هو يعني. هو هو موضوع غريب فعلا، لان انت لما تشوف ناس فاهمه في الاقتصاد بتقول لك لا المقاطعه هتضر اقتصاد البلد. طب ليه اه هتضر؟ يعني احنا يمكن اتكلمنا في الحلقه اللي فاتت برضو، اللي ما شافش اه يقدر يرجع لها. اه فان فكره ان المقاطعه دي هي بالعكس انت هتفيد هو الناس. انا لما بطل اكل من مطعم برجر بضر اقتصاد البلد في ايه؟ بجد آه، والله، او وما شابه من كل البراندز يعني، بضر اقتصاد البلد في هو ايه؟ اللي يدور اقتصاد البلد انت ما تصرفش. يعني لو يعني انا قريت شويه في الاقتصاد فبيقول لك ان دايما يعني مثلا يعني نخرج شويه عن الموضوع، بس مثلا بيقول لك الناس اللي بتركب عجل دي بتضر اقتصاد البلد. والله العظيم بجد حقيقه، يعني ده حاجه اقتصاديه. ليه بقى؟ لان انت العربيه بتخليك تصرف بنزين. اه ففكره إن العجله دايره، ده بيخلي اقتصاد البلد طب ينمو. ما ممكن تدور في حتة تانية. ما هي هتدور كده كده في حته تانيه، بس انت ما ينفعش توقف اقتصاد كامل، ما ينفعش توقف قطاع كامل من الاقتصاد. يعني قطاع البنزين مثلا امم ده قائم بذاته وناس بتشتغل فيه والكلام ده كله. فلو ده وقف هيقف. زي بالظبط فكره اللي قلناها في الحلقه اللي فاتت، احنا مش هنبطل ناكل برجر، احنا هناكل برجر بس من اماكن تانية. صح. يعني الاستهلاك هيبقى موجود بس في حته تانية. لكن احنا اللي يضر بقى فعلا ان احنا لو بطلنا ناكل مثلا برجر، بطلنا نشرب قهوه، فده هيضر الاقتصاد على المدى الطويل برضه، مش فاهم هيبقى قصدي، في لحظتها. بس فاهم ده قصدي. يمكن بعيد شويه، ممكن حتى نبقى نتكلم في حلقه مخصوص لوحدها عن اه الاقتصاد وعن الحاجات دي. محتاجين جدا. لان برضه الحاجات دي بتبقى انا شايف ان هي مهمه، ومش امم ناس كتيره فاهمه الصوره كامله يعني. تمام. فممكن برضه نبقى نتكلم فيها. آه نرجع بقى لموضوعنا بتاع محمد شايف سلام. بيومي فؤاد انتهى يعني خلاص بقى، ولا ياخد له فترة وهيتنسي؟ لا، فتره وفتره فترة وهي هيرجع يشتغل فتره تاني. وهيرجع تاني، هيطلع اه حاجه اوحش فالناس هتركز معاه. وممكن يطلع يعتذر. هو ساكت خالص لحد دلوقتي اه، بيعمل طبعا. مسرحيه تانية دلوقتي في بجد انا ما اعرفش ده. شفته مع اكرم حسني باين في مهرجان انا الرياض مش فاهم برضه. حاجة خالص. ده عايزين نشوف يطلع يقول انا ايه مش في المسرحيه الجايه. انا فاكره حكاني انه متضايق بقى وخايف من رد لسه الفعل طب شايف يبقى بوستر. طلع شخصيتين كمان، والله شفت البوستر شخصيتين بيهم فؤاد واكرم حسني يعني. في الموسم الرياض في موسم برضه. الرياضه اوكي طب ما حدش كان شايف اكرم حسني مثلا؟ عادي. لا لا خالص. عشان اشتغلوا وسكتوا وده بالظبط. الطبيعي. صح. يعني بالظبط. انا مش شايف ان اللي يروح يشتغل ده غلطان، انا شايف ان يقول اللي ما جاش ده يا جماعه وحش عشان احنا احسن منه. فيعني انا شايف بصراحه ان المزايده في حد ذاتها مش حاجه ملهاش حلوه لازمه سواء يعني. من الطرف ده ما او من الطرف ده. لان برضو خلي بالك في جزء كده، يعني فكره ان انت بننسى الهدف الاساسي بتاع القضيه، ويمكن اللي احنا فيه دلوقتي والناس كلها فيه ان احنا نسينا القضيه وبنتكلم بدانا في بيومي ننسى، فؤاد. بدانا ننسى. فده حاجه مش للاسف، صح يعني. بصراحه انا حاسس للاسف. ان دي حاجه برضو في الاخر احنا مش ده قضيتنا، بيومي فؤاد مش هو ده قضيتنا. صح احنا طبعا. قضيتنا اكبر من كده بكتير. بكتير. وهو نفس الكلام، انت مش قضيتك محمد سلام، انت اعمل شغلك ومالكش دعوه بحد. وده طبعا الفكره في العموم، بس الواحد بيستغرب مواقف الناس بس يعني فاهم ان هو كان ميوم امم. فؤاد ده كمان محبوب وشخص بالظبط. كوميديان وتحسه راجل طيب والناس كده، كلها كانت بتحبه فعلا. وربنا كرمه على كبر وبدا صح. يتشير على كبر. فان هو يتحول التحول ده ويبقى هو اللي فاهم، هو حامي بقى الناس دي وانا اللي بتكلم باسمهم حاجه غلط. فدي كانت موقف صح. بس غريب منه ان احنا مش ده، انت مش بتاع كده اصلا صح. فاهم. صح. انت مش صح. شخص ضامن طبعك فليه بتعمل كده. هو 100% كان حد شحنه جامد يعني. ده اكيد. ده اه اكيد. بس ده كلامي عن موضوع بيومي فؤاد، ما عنديش حاجة تانية. فلو انت عايز لا، انا برضه تقول اعتقد غطينا الموضوع بشكل كبير. ما حدش اتبرع في غزة خالص من مثلا الموسم ده يعني، حتى ما طلعوش مثلا ما اعلنوش بجزء من الاجر حتى. محدش قال يعني حاجه فاهم يعني، لو يعني اللي حد قال هو حاجه قولوا لنا في يعني حتى الكومنت مثلا في ممكن. 67 حرب 67 كان مثلا ام كلثوم وعبد الحليم والناس دي بيعملوا حفلات لحسب المجهود الحربي. كان بيتبرع بقى مثلا ام كلثوم تسافر تعمل جوله في اوروبا باريس ولندن وتاخد وبرلين، الفلوس تتبرع تاخد بيها. فلوس مثلا يقول لك مثلا 50% ليها و50% للمجهود اوكي. الحربي.
فمثلا ده كان اهو ادي فن بيتعمل بس ليه دور شغل بالظبط، انا شغل. بعمل شغلي مش هوقفه، بس في نفس الوقت انا وبساعد البلد. بساعد البلد. ايوه صح. كنت ما انا بقول لك كان اضحكوا علينا وعملوا اللقطه بكل دي شياكه يقول لك يا جماعه من غير ما يجيب سيره محمد سلام. فالناس مثلا. ساعتها لو كانوا عملوا كده وقالوا يا جماعه احنا هنتبرع باللي احنا هناخده ده لغزه، كان ساعتها يقولوا محمد سلام غلطان ان هو مش توقف شغلك ليه؟ ما تشتغل عشان تساعد. مثلا. وبعدين يعني بنقدم فن اللي هو ليه مثلا ما عملوش مثلا اوبريت زي الحاجات اللي كانت بتتعمل اللي هي الضمير العربي والحلم عملوا العربي. واحده بس ما انا عجبتنيش، شفت واحده اسمها بتاعت راجعين دي بتاعت اه رابرز دي عفروت وكده. ايوه انا اصل الفنانين التانيين كان يعني الفنانين بتوعنا كانوا ايام الانتفاضه الاقصى والحاجات دي كانوا بيعملوا. هو ده الفن اللي المفروض انا شايف يتقدم في صح. الفتره دي. انا شايف كده برضو، بس هو للاسف الدنيا، انا حاسس برضو الدنيا السياسه اتغيرت خدت الناس جدا. والعولمه، او فكره بقى مم. ان احنا خرجنا من العروبه للعولمه، فاحنا مش عايزين نلاقي حد، مش بالظبط. عايزين ايا كان بقى للاسف. اللي اتشهر، سواء من اول بقى محمد صلاح لغايه الفنانين والمغنيين والكلام ده كله. فانا مش عايز الاقي حد، انا عايز الناس كلها تفضل راضيه عني. انا شايف الفن اهميته بتاثيره، مش اللي هو انا بقدم فن فدي حاجه مقدسه المفروض تفضل ماشيه في طريقها مهما كان اللي بيحصل. ففي الاخر انت جاي تقدم حاجه تافهه انترتينمنت مش بنقلل منها والله، حتى انت اللي قللت منها مش احنا. بس يعني ممكن تقف عادي. ممكن تقف عادي، وحتى وممكن لو انت مربوط بحاجات معينه مفيش مشكله ان هي تكمل، بس تبين موقفك مثلا. يعني اعمل كنت تعمل مسرحيه مثلا عن قضيه يعني حتى بشكل ساركاستيك مثلا. يعني. اصل انت مش انجيلا، عارف انجيلا جولي مثلا بتروح المناطق اللاجئين يعني عشان هي كمان بابليك فيجر عالميه كان ليها حاجه في حقوق الانسان تقريبا، نزلت حاجه عن غزه. تخيل نزلت حاجه عن غزه وسفير النوايا الحسنه والكلام ده كله. بتروح مناطق اللاجئين، بتروح بقى هناك وبتتبرع وبتقعد معاهم ومش عارف ايه. فدي اللي فعلا تسمى ان هي فنها اثر، هي عشان هي مؤثره، فنانه مؤثره. لكن انت يعني ما تعملش حاجه بالظبط. فانا مقتنع جدا والله حسب كل اللي انت بتقوله. يعني اتمنى كده الناس تبقى شافت الموضوع من وجهه نظر مختلفه، واتمنى هو يطلع يوضح موقفه عشان يعرف يكمل حتى الشغل اللي هو عايز يكمله يعني. صح والله. بس مش اكتر. بس اعتقد كده غطينا الموضوع سريعا. قولوا لنا رايكم في موضوع لو حد ليه راي عكسنا يقول ده الاهم يعني. لو حد مثلا شايف ان لا البيومي فؤاد مش غلطان وعادي، اشك ان حد يبقى ليه راي كده، بس يقول. انا نفسي يعني بحب اسمع الاراء المختلفه مش اللي معانا بس كده. ونشوفكم في حلقه جديده ومن بودكاست كلام مش مهم. سلام.